Thank you. بعرف a bit late لانه ما حكيت معكم من اول الفيديو، بس hello it's ريان. شفتوا بالفيديو، فيديو اليوم حيكون هيك vlog بسيط عن my weekend، او بالاحرى كيف بقضي my weekend مع ال lockdown. حبيت اعطيكم اعمل بيومي and all this stuff. As I told you، نحن lockdown so ما عم نعمل شي، بس هلا خلصت تجهيز حالي، ما بعرف ليه بس حسيت انه ممكن اغير جو وحس حالي انه مش عن جد بالبيت. يعني انا قاعدة متجهزه وحضلنا بالبيت، بس still بحس انه خلص عملت شي بيومي. ف yes، hello everyone، I'm back. نزلت post على انستغرام، اذا ما عاملين لي follow على انستغرام اعملوا لي follow. That's it. Literally عندي كل هو بدي نقي بيناتهم. خلوني اقول لكم شيء كثير، ما بعرف اذا هو funny ولا مش funny. من اول ما بلشت الشتوية ما حسيت بالبرد لدرجة انه حاسه حالي بالصيف مش بالشتاء. يعني مرق ايام من الشتوية شوب لشكل مش طبيعي، فجأة قلب الطقس وصار كتير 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 برد. Literally ما عم بالغ بالموضوع، بس برد، oh my God، oh my God. بتحس طول اليوم بتضلكم بس قاعدين. بس no، استغليت هيدي القعدة، so جبت كتاب وراح اقعد اقراه. And yeah، عم بقرا هيدا الكتاب My Friend Leonard by James Frey. كتير حلو، almost مخلصيته and I'm in love with the storyline. ف yeah، that's it. طلبت books من online stores لانه مثل ما قلت لكم lockdown، واللي عنده almost مخلصيتهم وزهقت منهم، so طلبت books. بس yeah، صار في delay بال order وبعدين ما وصلوا. طلبتهم من شي اسبوعين and I'm waiting for them. Also نزلت ask me question on Instagram وحقعد جاوبكم على كم سؤال لان هيدي ال YouTube channel جديدة، so just take it to get to know me better يعني. و yeah، وصح I want to talk about something else يلي هو انه ال videos اللي كانوا ينزلوا قبل بعد اول فيديو من ال YouTube channel لهيدا الفيديو، كانوا مصورين من قبل يعني من ال YouTube channel القديمة، ورجعت نزلتهم على ال YouTube channel، لان ما بدي كيف يعني to lost content، فانه ال content اللي عن جد بحبه عم بحطه على هذا ال YouTube channel. بس هيدا الفيديو جديد ومصور، كسر ضفري هيدا، so حاصير. Yes. ها حلتنا بعد ما دقينا على نص المطاعم اللي حدنا وكلنا مسكرين جوعانين، و so قررنا انه ليه ما نحن بنختبر قدراتنا وبنعمل اكل. لهيك اليوم dish اليوم حيكون فهي عم تعملنا صوص الافوكا، لان كمان السوبر ماركت مسكره ما فينا نطلب صوص الافوكا. So so hi guys، رجعت لكم انا من جديد. حبيت مثل ما قلت لكم اعمل فقرة اسئلة واجوبة باخر الفيديو، بس هيك شو يعني to get to know me better. و yes، وسألتكم على انستغرام ورجعت نزلت على سناب شات، لحس انه هيك اخذت اسئلة من كل ال platforms. So basically اجاني كتير اسئلة. نعم، ما قلت لكم انه وصلني كثير اسئلة ورح جاوب، يعني رح حاول رد على اكبر عدد من الاسئلة. اول شيء، امتى حينزل هيدا ال vlog؟ ان شاء الله باسرع وقت، مع لانه عم واجه مشاكل ببرنامج ال editing وهيك وضغط الدراسة، so I'm trying to balance between them. وقد ايه عمرك؟ عمري 15، قربت تصير 16، بس انه still 15 بقول. So yeah، 15. Okay، هذا السؤال، do you prefer online classes او school؟ To be honest، بحس online classes عندها الاشياء الحلوة فيها، at the same time school more serious عن ال online classes، فاهمين كيف؟ بس بذات الوقت experience جديدة ولا مرة. غلط. ايه برافو. لا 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 اماني. ايوه اماني out. اماني ما معي وقت، يلا حاضربك. اماني روحي. Favorite book you have read. هلا صراحة أنا بفضل ال poetry وال quotes عن ال novels الطوال، بس as poetry كتير بحب The Dark Between Stars و Love Her Wild، الاثنين كتير حلوين by Atticus. فالاثنين بحس هيك mood هم كتير حلو. If you have a chance now to meet Travis Scott or Drake، مين حيكون؟ Oh, this is hard. I mean كتير بحب Travis as a personality، وكتير بحب Drake as songs، بس I would say Travis Scott. Yeah, Travis Scott. Can you do a room tour please؟ بعرف هالفيديو وعدتكم فيه من كتير، وحغير ديكور اوضتي وبعدني بقول لكم حاعمل هذا الفيديو، بس okay. 3 اسئلة. شو حابة تتخصصي اذا كبرتي؟ AI اللي هو ال artificial intelligence. وافضل مسلسل تحبيه؟ Riverdale حاليا كان حلو. وشو اكثر رياضة بتحبيها؟ رياضة بحبها هي ال boxing. كيف تنسقي ستايلاتك؟ صراحة سؤال بيجيني كتير، ما عندي tips معينين بتبعهم، بس اهم شيء انه البسوا تكون شيء تكونوا انتم مرتاحين. عندك خطط للمستقبل؟ اكيد عندي خطط للمستقبل، خطط كتير للمستقبل. اهم شيء هلا اخلص، بعد عندي سنتين بالمدرسة بدي اخلصهم، و yes بدي فوت على الجامعة والاختصاص اللي انا بحب على my YouTube channel وكل هول القصص. ف yes في كتير افكار براسي وهيك. طولك guys، guys ما تيجوا على الموضوع صعب صراحة، يمكن هيدا السؤال اللي رح انهي فيه الفيديو لانه عصبني كتير. Okay so basically guys هون حانهي الفيديو لان ما بدي يكون كتير طويل. عن جد I really missed you، وان شاء الله بوعدكم انه ما اسحب كتير، واذا طولت لنزل فيديو جديد حنزل لكم فيديوهات قديمة، بس هيك to keep you يعني ما بعرف كيف متذكرين. Just kidding. نقضي فيها اليوم. و yes حاليا صراحة أول شي بدي أعمله بسكر الفيديو إنه أروح أرجع أدرس، لأنه بكرة عندي exam physics. و yeah اكتبوا لي تحت إذا أنتم بتحبوا ال physics ولا لا. وبس I love you so much، بشوفكم بالفيديو الجاي، bye.